لان اكو عالم تريده لا تظلمونها بيه. فتح الباب 2.5 رحيم ابو سجاد الكعبي ستار دلي ابو حسن 3، 3.5 كرار تبريد، 3.5 كرار تبريد، 3:45، 4-2، 4-3 صاروا، 4:15، 4:15 باع النص، 4:30، 4:30، 4:30 طير، 4,600، 4,600، 4,600 طير، 5 ملايين دينار. احمد تبريد وقصي قبله، 5 ملايين دينار، 5 ملايين. والله اللي ياخذه ما يخسر، ايش ما يخسر، اللي ياخذه يتونس ويتشيم قدام ربعه بيه. خلنا اقول لكم، اجتني وادم شماته الحدا ولمس، طلعنا بينا 15 سيارة، رحنا للطير، الهواء 10 والدنيا حارة تقتل، وانت ويانا مثل ما راح رد وعلوا ويانا، يخلص خلص. 5 ملايين دينار احمد تبريد، 5 ملايين دينار. اشاور اللوت مو سهل، والكل اهتزت مشاعرها وقامت لهذا الطير، وكل تدور عنه. 5 ملايين وكله نفس المستوى ما يقلل. 5 ملايين ابيع، احد عنده زود؟ 5 ملايين، 5 ملايين ابيع، احد عنده زود؟ 5 ملايين، 5 ملايين. وين الطير؟ وين الطير؟ بيدي بعد نزود، ماكو. طيني، لا لا طيني الطير، نازل البورصة شبيك، الناس تاخذ غيبتنا. 5 ملايين. الواد الطير اذا ما ينباع تنوخذ غيبتنا. واللي لا اي طير زين. 5 ملايين ابيع، احد عنده زيت؟ 5 ملايين دينار، 5 ملايين، 5 ملايين. ستار راح اشوف خير. لا لا تقول لي لا، لا بس ما رخصتكم، رحم الله والديك. لا لا ستار باوعني، لا لا. شوف خير هاي الوادم، سومه حده حده بيش حده. 8 على 5 ترى مو هواي، باوع اذا صار ب8 وتعنى عالم تعطيه 5 ملايين. راح هاك بس اخوان باع النص الدنيتي، والله عندنا حمام. 5. شوف احمد مشي مشي مشي. ستار عندك اهله حداب 8 يا اخوان، بعد لا حد يلح عليه، اذا ما يطلع من نفس راضية ما تصير. كافي بعد لا تلحون عليه. اخوان انحد 8 ملايين دينار قفله. ها 5 و150 بعد اتدرج البيع على الكويت. ناصر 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 زودوا عليه من الكويت. 5.5، 5.5. حميد علي القطم ما له غرض، علي القطم. 5.5 حتى ب8. 5.5 يعني. اخوان هذا الطير انحد ب8، رحم الله والديك. طير شايفه فوق 15. طلع طير غيره على احمد دراجي. اخوان النص رحم الله والديكم، عفتوا الكراسي رجعوا.